حتى الخوش وادم جنت اظنهم، غسلت ايدي 10 مرات منهم. للناس الغريبة صاروا احزام، بس وياي ما شدوا حزمهم. شالوا غير وادم وانا بالقاع، ما شالوني بس شالوا خشمهم. حلم عندهم قبل يمشون وياي، وراحوا لما تحقق حلمهم. يسموني واقول الربع العزاز، وما اقبل ولا واحد يزمهم. بعد ما احترم لو كان من كان، وما اهتم بعد من لما اهمهم. اكو وادم حرامات احترمهم، وامشي وياهم ويكبر حجمهم.